عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابي حباباتي، خوتي خواتاتي من جميع المدن المغربية، نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم على خير ان شاء الله، ونتمنى من سيدي ربي يرفع علينا هذا الوباء ويحفظنا ويحفظ جميع المسلمين والمسلمات. جيت لكم بفيديو جديد متنوع لكل سيده مغربية بغات تفرش دارها او بغات تبدل الفراش ديال دارها. وما تنسونيش كما العادة ب les likes وبال partage مع الاهل والاصدقاء والاحباب، وحتى ب les commentaires، لانهم راه مؤشرات ضرورية باش القناة تكبر. وانا بدوري ندير كل ما في جهدي باش نقلب على كل ما هو اجمل بثمن الافضل. وكذلك اللي بغى يبيع اي article مرحبا، يصيفط ليا la vidéo او la photo ديال ال article اللي بغى يبيع في الرقم الواتساب اللي امامكم على الشاشة. راه رهن اشارتكم 24 ساعة على 24 ساعة. ولاول مرة تشوف القناة مرحبا والف مرحبا، انضمام ديالكم وشرفوني بالضغط على زر الاشتراك موجود تحت الشاشة باللون الاحمر وتفعيل خاصية الجرس، وهذا فضلا وليس امرا. ونبدا الفيديو ديال اليوم وفرجه طيبة. السلام عليكم اختي، بغيت نبيع هاد السدادر واللحوفه، هما عندي ثلاثة، العبارة ديالهم 2 متر على 70. ها هما ثلاثة ديال اللحوفه وثلاثة السدادر، وهاد الموكيت حتى هو 2 متر على 2 متر، وهاد القجوره ها هما 4. وهاد الماريو ديال الحيط هاو هنايا ديال الحيط هذا فيه 3 البيبان. وعندي هاد الماريو فيه 170 على 90، والغرق ديالو 50 متر 50 في الطول، والعرض 90. فيه القجاره وفيه الرويضات لتحت باش كيتجر. وعندي هاد séjour ها هو ها هو 3 ديال الحوفه وثلاثة ديال الطلقان ديالهم، العبار ديالهم 170 170 على 70. فيه الحاشيات هكا من الجناب بطلامطو بمخادو بالحوفاتو بسدادرو. هاهو كلشي بغا يتباعو كاملين. عندي هاد الماعن اللي بغاهم، هانتي برارد وفيهم كيسان ديال اتاي، هاد الفراقه، هاد الكيسان هادو. 4 ها هما بحال هكا. وهاد الماكينة ديال الطحين مولينيكس ديالها 2 كيسان، هاد الكاس ديالها الثاني، وهاد الكيسان ديال القهوة، وهادو ديال ال flan ها هما 6، الكيسان ديال القهوة تا هما 6. هادي سكريه، وهادو 2 طرموسات، وهادو ديال التبزيره تا هما اللي بغاهم ها هما 6. بغا شي حاجة اللي جميلة، قراج ديال القهوة عصارة، نجو تا هما 3 من هادو. كاين هاد الشكل وكاين هاد الغرزيه. هذا تا هو 4 القجوره ديال البلاستيك. وعندنا هنايا هاد البلاكارات ها هما فيهم 3، ها هما باقيين جداد نقيين. وهاد ال cuisinière ها هي فيها 4، وهذا ديال البلاكار ها هو ديالو فيه تا هو 3. وهذه تا هي غتباع بالحكاكه ديالها. وهذه ديال rouleau ديال papier cuisine. اي حاجة شفتوها هنا راه بغات تباع. وهاد الشبكة حتى هي راه فيها جوج منها، وحده فوق وحده جوج. وهاد الفران عفيفي ها هو فران عفيفي. واللي بغى شي حاجة مرحبا. هاد الثلاجة حتى هي ويربول باقا جديدة بال garantie ديالها، باقا في garantie. هي باقا بالسكوتش ديالها، باقا بميكتها. هانتي باقا جديدة. وشكرا اختي. هذه واحد شوية يعني فرينه برجيلات ديالها من مدينة الدار البيضاء، راه تتوقف كيف ما تتشاهدوا في الصورة وتتمنطر راسها، راه باقا جديدة بالبلاستيكه ديالها والثمن ديالها 100 درهم. نخليكم تشوفوها مزيان في هذا الفيديو. وهذه واحد الماكينة تطحن كل شيء، كفته، بصله، ربيع، اي حاجة، راه باقا جديدة بالاكسسوار ديالها ولنفس السيدة لمدينة الدار البيضاء والثمن ديالها 100 درهم. نخليكم تشوفوها مزيان في هذا الفيديو. وهذا واحد ال congélateur للبيع، راه déjà مستعمل، واخا مستعمل راه باقي خدام en marche، ما فيه حتى défaut، يتواجد مدينة الدار البيضاء والثمن ديالو 900 درهم وقابله للتفاوض. نخليكم تشوفوا هذا ال congélateur مزيان في هذا الفيديو، وحظ موفق للجميع. وعندنا ايضا هاد التكشيطه ديال الاعراس والافراح باقا جديدة، تتواجد مدينة الدار البيضاء، راه ما مستعملاش نهائيا، ما فيها حتى مشكل حتى défaut. التحت ديالها جوهره حره مخدومة بالحجر والثمن ديالها 1300 درهم وقابله للتفاوض. اللي عجبته وبغاها يتصل بالرقم اللي امامكم على الشاشة. السلام عليكم، اختي 3 المضارب هما باقيين جداد ونرجو القطن، النوعية ممتازة. ها هما وخفاف، كاين 3. جوج هما بحال قد قد، وهذا هو الكبير. هما جوج قد قد. هما العبار ديالهم، واحد فيه متر 43 والاخر سوى متر 43، واحد متر 86. العرض 65، 800 درهم. كازا الحي محمدي. انا من التليفون 0674 92 85 79. شكرا. السلام عليكم. هما اختي 3 السدادر ديال الحديد. هانتي الاول وها الثاني وها الثالث. فيهم اختي هاد جوج فيهم الكوطيات وواحد ما فيش، جوج بالكوطي. هما الجوج الفوقانيين هذا وهذا فيهم الكوطي، وهذا التحتاني ما فيش. فيهم جوج 27 في الطول و70 في العرض، وباقي مزيانين وحديد صحيح، فيه شي عيب، باقي نقي. خصو عنده هاد الكوان ديالو. كاين هاد الكوان ديالو تا هو. الثمن كنقول 1200، واللي بغى شي حاجة مرحبا بيه. اختي راه سميتو فيهم 70 في العرض والطول قلنا جوج 27. هاي نمرة التليفون 0674 92 85 79. شكرا. السلام عليكم. عندي اختي 3 سدادر بالطلامط ديالهم، المخاد ديال 90 والبودانات ها هما، وها المخدة ديال 90 عامرين باللاواط الابيض. مضارب عامرين بالبونج واللاواط، خفاف ونقيين وزوينين. هانتي هما اختي الطلامط ديالهم تما باقيين نقيين، ما فيهم حتى شي عيب. الصدر ديالهم ديال الحديد، ها هما اختي ديال الحديد 3، هذا ما فيهش الكوان، وجوج فيهم الكوطي ما فيهمش الكوطي، عفوا جوج فيهم الكوطي ما دخلوش ليا للدار. واللي كيهمو الامر يصوني عليا ونصيفطهم لي في الواتساب يشوفهم. وعندهم كوان اختي ديال 70، وهما العرض ديال 70. ها هو اختي الثمن ديالهم كنقول 2300 درهم. واحد اللي فيه الكوطي 72، والثاني تا هو 72، والثالث 72، وستة المخدات ديال 90، وخمسة البودانات، والماطلات عامرين بالبونج واللاواط خفافه. والحديد راه مصوب عند الليد، عند الحداد، ماشي شي حاجة سواقيه. هانتي اختي راه ما عوج ما والو، باقي مزيان كلهم بحال ما كنت. دوك المبوشي طلعوا تا هما هكا. اختي هي الطابله ديال الدجاج ديال البلازما، باقا نقية. فيها اختي جوج قوابط الدجاج ديالها، القبيطه الاخرى هي اختي فيها هادي فين كتركب التلفازه، كتبغي تدوريها ولا شي حاجة. السيبوره ديالها فين كتركب التلفازه، فيها الطاجيره دجاج، وهاد الطاجيره حتى هي دجاج، وهاد جوج قوابط، وحده هنا ووحده هنا. اختي الثمن ديالها 600 درهم. كازا الحي محمدي. رقم التليفون 0614 27 68 32، 0614 27 68 32. شكرا اختي. الثمن ديالو 700 درهم. واحد فيه 52، واحد فيه 168، واحد 27. نمرة التليفون. كازا الحي المحمدي. دار باقي نقيين وزوين. هذه واحد الكونة الأطفال تتواجد مدينة الصويرة، راه واخا مستعملة ما مهرسة ما حتى حاجة، والثمن ديالها 150 درهم. هكا نكون ساليت الفيديو تاع اليوم ونكتفي بهذا القدر باش ما يجيش الفيديو طويل ونكون خفيفة ان شاء الله على قلوبكم. والموعد ديالنا تيجدد في الفيديو القادم ان شاء الله، ودمتم في رعاية الله، وما تنسونيش بالدعم ديالكم والهلا يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف.